صباح الخير، السلام عليكم. اليوم انا ما راح احكي عن modeling، كيف نعمل modeling، لانكم اكيد كلكم تعرفوا وصعب واحد يعمل محاضرة واحد يعطي واحد كيف يعمل modeling. لكن بدي احكي عن two approaches بال modeling معروفين، مش معروفين، في ناس ما بيعرفوهم. شيء اسمه بسموه parametric design او parametric modeling، وفي شيء بسموه parametric modeling. هلا احنا اللي عملناه بدار السرايا هو non parametric. هلا بدي احكي شوي عن شو عملنا بدار السرايا اللي هو non parametric، وبعدين بدي احكي شوي عن ال concept الجديد اللي هي هلا حاليا ماشية بال design وبال modeling وبال حتى بال industry كثير ماشية. وال parametric modeling هلا يعتبر من ال new concept. هلا لسه بحكي مع الدكتور يحيى انه هاي ال new concept حتى بالاشياء ال heritage، انه بال heritage لا هلا لما اجي اصل لعندها بحكي لكم شو الفكرة. فشوي بدي احكي انه ليش احنا نعمل modeling، وبعدين نحكي اللي بتعرف computer modeling، حكيت مبدئيا. بعدين بدي احكي عن ال geometric constraints وال parametric constraints وال creating لل parametric modeling. هلا ليش احنا طبعا نعمل modeling؟ لاسباب كثيرة، انه اول شيء انه احنا easy to interpret الموديل، سواء كان industry سواء كان historical building، وبعدين ممكن تكون احولها لاشياء جديدة، بعدين ممكن اطبق عليها معادلات مثلا بال heating بال lighting بال cooling بال industry، ممكن اطبق عليها اشياء اكثر. بعدين ممكن احولها ل physical model، هلا ال CNC machine صار يحول ال model ل physical model. طبعا ال physical model بال CNC بال industry هو بيحول real، يعني بيعمل قطع حقيقية، بيعمل قطع سيارات حقيقية او قطع صغيرة حقيقية، فهو صفى بينتج. okay؟ طبعا هي اقل models، وبعدين الاهم من هيك انه هو easy to modify او to improve او to develop ال design بعدين. هلا اللي راح احكي عنه ال two approaches، في عندنا ال parametric modeling انه اللي انا بدي احاول اطرحه شيء له علاقة بال heritage بصراحة. قليلين جدا اللي اشتغلوا عليه في العالم، شوية يمكن نحاول ندخل كثير بالاردن لانه كثير هذا الشيء بهمنا. ونحكي عن ال non parametric modeling وهلا اللي اشتغلنا عنه بدار السرايا. بدار السرايا طبعا كيف عملنا؟ هلا ال non parametric انه انا ما عندي شيء unit ابني عليها او اطور عليها، يعني هلا بالصناعة بيشتغلوا قطعه صغيرة وقطعه صغيرة بصير يبنوا عليها وقطعه تتكرر من كل هذا بسميه انا parametric. هلا non parametric انه انا I can guess what next او كيف ممكن ابني بعدين. okay؟ فهلا هذا ال non parametric بينطبق على دار السرايا، بس يمكن ما ينطبق على الجميع. ليش هلا بحكي؟ هلا دار السرايا شو عملنا احنا؟ في عندنا old documents، ال document عاملينها لما استلموا دائرة الاثار دار السرايا، حاولوا يعملوا documentation للمبنى. فعندنا ال old document، بعدين في عندنا ال laser scanning اللي حكى عنه الدكتور يحيى، وبعدين عملنا up to date survey قامت فيها الفريق اللي معنا المهندس سلامه والمهندس سعيدة والمهندس عمر، كل المهندسين كانوا معنا. هاي بعض ال drawing اللي كانت موجودة. فاحنا اخذنا بال plans، اخذنا ال direct geometry، بعدين اخذنا ال wall detail، بعدين ال vaults وال material وال arches، بعدين ال building stages حولناها ل stages، بعدين اخترنا لل 3D model. هاي بعض ال design process اللي صارت عندنا. بالنهاية خرجنا بالموديل هيك، كل لون طبعا هو بيمثل stages. واخر شيء لما جمعنا كل ال data من ال laser scanning، من ال direct measurement، من ال direct measurement، حتى من الاشياء اللي خرجنا بالفيديو اللي هو راح اعرضه عليكم هلا. okay. طب هو راح يحكي شوي عن المشروع ك augmented reality، بس بال detail في الداخل راح يحكي شوي اكثر عن ال modeling. هاي ما في داعي. هذا موديل، كل هذا كان modeling، AutoCAD، 3D Max، laser scan، كلهم جمعوا بعض طلعنا بالموديل. Stages. Stage 1, 1540 to 1560. Stage 2, around 1600. Stage 3. لا مثلا ال stages هون لانه احنا عملنا موديل، يعني في كل مرحلة من المراحل، بالتالي كل مرحلة عملناها موديل واحد، جمعناهم مع بعض، فصفى اي واحد بده يشوف المبنى بيقدر يقرا منه ال stages. فكانت ال modeling هلا اعطت الزائر اللي بزوره معلومة جديدة ما كان ممكن يقراها لوحده. Around 1700. Stage 4, 1886. Stage 5, 1900 to 1910. Stage 6, 1930. Stage 7, 1950. Technology used in the project. 3D model technique. Laser scanner technique. Front plan اللي حكى عنهم الدكتور، بس كلهم اندمجوا مع بعض. Solid mesh. Ice bound. هذا موديل مش فيديو. هذا كمان موديل مش فيديو. Augmented reality. هي ال augmented طبعا بتعرف انه هذا الجزء هو الحقيقي وهذا كمل virtual. صرت اشوفهم اثنين مع بعض. Future works. هلا هذا سميناه number of، انه انا ما بقدر استخدم هذا الموديل الا بس فقط لدراسة. هلا ال new approach اللي هو بيستخدموه ال parametric design. هلا ال parametric design مين بيعرف تاريخ العمارة؟ شو يعني order؟ مين بيعرف شو يعني order؟ طيب كان Doric، كورنثي، اشياء. هلا في كثير ناس بيعرفوا ال order. الكورنثي او الكورنثي او ال Doric بشكل عمود. هو في الواقع لا، لو انه شكل العمود او الزخرف او هيك كان سموه style، بس سموه order. ليش؟ بتعرفوا ليش سموه order؟ لانه بالعماره الرومانية والاغريقيه ال order doesn't mean انه ال shape الكل، هو بتحكي انه المبنى كله Doric، معناته كل ال proportion بتتبع هذا ال proportion، فبالتالي انه ال column، المسافة بين الاعمدة، ارتفاع المبنى، ال pediment تاعته الصغيرة والكبيرة كلها نفس تتبع نفس ال order، okay؟ فهون عشان هيك في كتاب طلع اسمه The Language of Architecture، انه لو رجعنا للاغريق والرومان كان ممكن نعمل language of architecture، انه اذا اعطيتني العمود هذا شكل المبنى راح يطلع هيك ك proportion كارتفاعات. فهون سموها order. هلا ال parametric design، ال non parametric design انا ما بدي استخدمه في العمارة الرومانية اذا بدي اعمل. هلا ال project الجديد انه نطرح انه ال parametric design انه كل العمارة اللي كانت ماشية نحكي Gothic architecture، Gothic architecture معروف سواء كانت في فرنسا، في المانيا، بريطانيا، Gothic architecture، ال pointed arch، ال flying buttresses، كل هاي الاشياء. بالتالي صفت language انا ممكن اعملها موديل. اذا عملت موديل بجزء منها ممكن اكمل عليه، صفت انا بشتغل بال parametric design. Parametric design او parametric modeling. هلا القدرة انه هو اذا كنت انا اعرف ال relation between elements وال dimension تاع ال elements، انا ممكن اكون معادلة. طبعا هلا ممكن اكون معادلة بس الكمبيوتر، okay؟ بالتالي I can manipulate الشيء. منين اجى هذا ال approach؟ انه اذا ما عندي انا هلا هذا بنحكي عن parametric، انه اذا ما عندي انا لغة معينة بصفي انا بحكي باشياء geometric، بحكي شيء parallel، بحكي شيء constructed، بحكي شيء horizontal، هيك اشياء انا بشتغل كنت زي ما بشتغل دار السرايا، هذا الشيء عمودي على هيك، هذا perpendicular، هذا tangent، شو اسمه. لكن اذا بدي اروح على ال parametric design او ال parametric modeling، انا بدي احكي بدي اكون geometry، بعدين I control ال size وال relation معها من خلال معادلة. هذا الشيء سهل علي اعمل منه. يعني معنى اخر اذا انا بدي، فاذا انا صفى عندي انا الموديل تاعي سواء machine او مبنى او عمارة او شيء كانت كثير معقد، فانا بدي I need to divide it to small pieces. هلا small pieces doesn't mean انه انا كل واحد بدي اعملها بعدين انا بجمعهم. اذا قدرت اوجد language بيناتهم، انا قسمت ال small pieces وال small pieces بعدين اجمعهم معادلات معينة بطريقة معينة، انا بدخل استخدم parametric design، وانا مثلا استخدمت Gothic او Roman architecture او ال Greek architecture. هون بصفي انا بستخدم ال knowledge الموجودة عندي عن هاي العمارة في تطوير هذا الشيء. صف عندنا انه بدنا نستخدم اللي هو ال finite element analysis، انه بدي اعمل analysis لل model للقطعه الصغيرة وشوف كيف هي بتتكون القطعة الاكبر. يعني ما بكون انا بدي اكون العمود بعدين بدي اكون ال windows، لا، انا كيف العمود نفسه بصير يعمل لي generation لل okay. هلا الشيء هذا موجود هو لل mechanical وممكن حتى لل historical. طبعا لما انا اصير اقسمه لاشياء صغيرة ممكن تكون اشياء visual انا بسميها meshing، اشياء قطعه صغيرة بسميها mesh، بعدين ال mesh كيف تتكون بعديها بكون عندي element. هلا ال parametric design ارتبط بشيء اسمه feature base، اللي هو term to describe the various components of model. في عندي component مختلفة بدي اوصف كل واحد منهم، بعدين اوصف علاقات بيناتهم، ممكن اكون موديل. هلا الفكرة هون شو هي؟ شو بدنا نعمل؟ لو فرضنا نعمل لجرش، هلا بدنا نعملها، هلا جرش كم order فيها؟ حسب المراحل يمكن فيها 2 or 3 order. هلا اذا بدي اعمل جرش، بدي اعمل دار السرايا، يمكن مئات السنين ما بعملها. لكن اذا استخدمت ال parametric model انا ممكن اعمل لجرش موديل كيس تحقيق الجرش 100%. كيف؟ اذا انا وجدت انه في جرش فيها مثلا جرف معروف وجرف معروف فيها 1000 عمود، بس انا 1000 عمود يمكن ابدا اعمل موديل 2 columns. ال proportion فيهم صح، ال base، ال shaft، وبعدين بالتالي ممكن اكررهم. هلا التكرار برضه مش تكرار، يعني مش copy paste. بال parametric model ما بعمل copy paste، بحكي له انه هذا المدينة اذا كانت الخريطة هي بدها تتكون معادلة معينة بشيء perpendicular، المسافة بيناتهم بين العمود والعمود 14 متر 70 سم، بكرر لي عليهم بكرر عليهم واحد، بس مش copy paste، هو بيعمل موديل لهم. هون انا بس كون انا بلشت اعمل بال parametric model. هلا مثلا على سبيل المثال مثلا هاي بال Gothic. هلا بال Gothic انا مش شرط كل ما بدي اعمل كل مرة اكرر، هلا هاي ال Gothic مكرر، كل عمارة ال Gothic في اوروبا. فهم عملوا بس لهذا الشيء، هلا هذا اللي هو كلها نفس هاي، بس شو تغير عندهم؟ الارتفاع. فهو بيحكي له انه اذا كان الشباك مثلا بواجهه كذا كذا ارتفاع كذا، على طول خلص بيعملها. ف already بتطلع ال church او بتطلع ال temple او بتطلع مبنى هو بهاي الطريقة. ال columns نفس الشيء. انا ممكن افكر بال columns، هلا ال column هذا ال column هذا ناخذها نفس الموديل، بس تغير شو؟ الارتفاعات. الارتفاعات هذول انا بصير اعطيهم معادلة انه كل ما انتقلت لجهة معينة A بصير رقم معين، C بصير رقم، على طول automatically. هذا بسموه انا ال parametric model. okay؟ هلا بما ان ال CAD او ال programs هي عارف تستخدم parameters معينة، سواء لل width، الارتفاع، ال depth، فانا بصير اعطيه هذول ال parameter، ال parameter هذول احددهم variant، بطل احكي له هو depth، احكي له دائما A بالمبنى معين بده يكون كذا كذا، B بده يكون كذا، اعطيه بنتج لك الاشياء الاساسية للموديل بتاعي. مثلا على سبيل المثال انه انا في عندي ال geometrical constraints للمبنى، انه انا عندي هذا الشيء ellipse او هذا الشيء square او circle، بعدين بدي اخذ ال parametric constraint تاعه، شو علاقتهم مع بعض؟ يعني انا مثلا عمود في عندي ثلاث قواعد اساسية، ال base، ال shaft، التاج تاعه. فكل واحد منهم بيعطيني ال geometry تاعه، بعدين انا بصير احدد انه هذا A كذا B كذا و C كذا، صار عندي انا معادلة بتنتبه. okay؟ يعني مثلا هلا ال columns انا ممكن احدد 3 elements فقط، بناء عليه على اصير اكون. هلا بعد هيك بصير عندي ال capital، ال shaft، وال base، okay؟ صف عندي هذا ال column. هلا اذا المبنى كله له علاقة بال column هذا نفسه، تحكي له انه ال column بين ال column وال column نفس ارتفاع A اللي هو ال shaft او الارتفاع الكل. فصفت مسافة بين العمودين انا ما بعملها موديل، بحكي له انه المسافة بين العمودين هي تساوي ارتفاع الكل. الشباك هو نصف الارتفاع وهكذا. فصف عندي ال seven dimension لل columns تاعوني، صفت هي هاي المعادلة اللي بدي اتبعها، بناء عليها انا بكمل. هلا هاي المعادلة مش لل column، تنطبق على كل شيء، حتى للواجهة، تفاصيل الواجهة، التفاصيل الداخلية. فصف الموديل عندي very easy وشيء عملي. اخذته بعدين انا بعد ما اعملهم انا ممكن اصير افكر انا انتج موديل، اعمل له drawing اشوفه، اتاكد انه معادلته بتشتغل ولا ما بتشتغل صح. ممكن انا هلا انتج اكثر من انواع من ال columns، كل واحد column ينتج لي مبنى مختلف، واشوف هذا المبنى بصير انا اقرب للواقع اكثر. حتى اذا انا صرت بدي استخدم اثاث، نفس الشيء انا ممكن اعمل مثلا هلا هذا ممكن يكون ل kids وهذا ممكن يكون ل adults ك dimension. فانا بحدد ال dimension تاعوني ال A وال B وال C كلهم، بناء عليهم كمعادله انا ممكن احكي له اعمل لي modeling للعمر كذا لكذا، فبيعطيني، فهو بصير يعطيك يسالك عن ارقام محددة. هلا اذا انا بدي اعمل بدي اعمل modeling لشيء تاريخي، حتى استخدم ال parametric approach بتطلب مني شغل تاريخي اكثر من شغل modeling. بالتالي انا ما بقدر اقول انه بس انا عندي صور، بدنا نرجع لل historical document كلها، بدي ارجع للصور، بدي ارجع للمبنى واصوره حتى اتاكد انه انا بدي اضعه صح 100%. يعني بالتالي انا بصير اعمل crossing لل information عندي حتى اتاكد انه هذا ال drawing هيك ال dimension تاعته هو مستخدم بجرش مثلا، حتى بدي هلا معمل موديل ما ارجع في خطا، اي خطا بيتكرر على الكل. وضحت الصورة؟ بالتالي هو بتطلب مني historical survey اكثر، literature review اكثر، حتى انا اتاكد 100% انه انا كل معلومات عندي صح، بناء عليها انا ممكن اعمل ال parametric modeling لل environment. هلا طبعا بالبداية بدنا نصير نستخدم على ال geo information تاعتي، سواء جغرافية، طبوغرافيه، كيف اتعامل مع الطبوغرافيه حتى ال site. وبدي اعمل اللي هو ال total station building survey، بدي اعمل survey كثير عم حتى قبل ما اعمل. وبدي اروح على ال photographic الموجود عندي، ال drawing، ال footprints، كل هاي الاشياء. بعديها ممكن انا اروح على برامج تعمل لي اياها مثل ArchiCAD، Vectorworks، ال CAD، ال Revit، BIM، هي building. هلا اكثر برنامجين ممكن استخدمهم هو ال BIM وال ArchiCAD. هلا انا كثير شغال على ال ArchiCAD. ال ArchiCAD في ميزة انه انت ممكن تعمل موديل لشيء وتكون معادلة بيسموها، في عندهم شيء GDL، geometrical description، تكون له معادلة، انت بتعطيه تقول له ال component تاعت المعادلة الموديل اللي عملته. بعديها بصير ينتج لك اشياء انه automatically، مثلا ممكن يعمل لي skyscraper مثلا من طابق واحد انا عملته، كيف بده يتغير كل ما يطلع طابق، كيف كل ما يطلع طابق، فهو بصير ال component تاعته الطابق كامل، بطل ال component تاعته windows وكل الطابق بصير كامل، بتعامل معها كانها unit، وال unit ثاني مثلا. هلا بال modeling ال historical بال ArchiCAD شو ممكن تتعامل معه؟ انه انا ممكن اعطيه ال main component تاعتي، ال component تاعتي الموجود مثلا column، بناء على ال column تاعته انا بصير احكي له انه كل ما تعمل column ثاني علاقته بالبعد وكذا كذا، علاقته بارتفاع كذا، وهكذا هو بصير يعمل لي modeling اسرع بكثير من ال non-parametric models. ال ArchiCAD وال BIM هلا كثير شغالين بهذا الشيء. هلا هذول منين اخذوهم هم؟ اخذوهم كثير من الاشياء من ال industry، يعني هم بيحاولوا يستخدموا اشياء من ال industry بالعمل. okay؟ فك process لل parametric design انه انا لازم يكون عندي ال historical data كلها اجمعها واعمل architecture comparison، لازم اعمل cross comparison between، يعني مثلا انا عندي كنيسة Gothic، الكنيسة الثانية لازم اقاطعها مع بعض حتى اتاكد 100% انه ال parametric اللي بدي اعمله انا ممكن اطبق على هاي الواحد. okay؟ بعدين بدي اعمل recording، اعمل recording لبعض ال drawing، بدي ارسم 2D drawing واطبقهم مع بعض. okay؟ بعدين بدي اعمل ال photogrammetric survey و study واطبقها، هاي بتكون اول data تاعتي لل parametric design. ال process بصير عندي analysis، interpretation، بعمل modeling، بعدين بعمل ال collaboration between كل ال elements مع بعض، وهذا لازم يكون طبعا من خلال team work، ال output انا بدي اعمل modeling من خلال ال BIM او CAD او AutoCAD او 3DS. ال product طبعا ممكن يكون عندي virtual model، ممكن يكون عندي plan، ممكن يكون physical model من خلال ال CNC. هاي بعض مشروع استخدموه بكنيسه نيرنبرغ بواقع المانيا. طبعا الكنيسة هم قصفت، فهم ما بدهم يعملوا لها، ما بدهم يعملوا لها restoration، لانه هم اذا زرتوا مدن اوروبا، كل المدن الاوروبية تعرضت للقصف بالحرب العالمية الثانية، على المباني الكثير مهمة ما رمموها. يعني بتروح على ليفربول، في كنيسة مقصوفه ومهدده، بعدهم بيرموا بس المناطق، يعني ما يعني الجدار هذا القصف ظل بيرمموا الشباك اللي داخل الجدار حتى يظل يتذكر. فحتى يعملوها رجعوا يعملوا لها موديل، ال modeling استخدموا فيها هذا ال approach، لانه الكنائس تهدمت كلها نفس الحقبة، يعني Gothic لحال، فعملوا لها موديل. فبالطريقه هاي هم جمعوا data من الصور، من التاريخ، من كل الكتب كلها من بعض، جمعوهم مع بعض ودخلوهم على وصلوا لل unit اللي ممكن اكررها خلال ال parametric، انواع ال columns، انواع ال roof، فتحات، وصلوا لل model، ال model صار يعرضوه ك physical model ولا ك virtual model. اخر شيء خرجوا بالموديل هذا، هذا الموديل صار يتكرر على كل الكنائس الموجودة. شكرا. في سؤال؟ تفضل. هلا بالنسبة للشيء اللي انت بتحكي عنه، هلا انا حسيت ما في جمود، يعني مثلا انا كمعماري لما بدي اجي اعمل موديل هو flexible جامد لل new design، بس انا بحكي عن historical building. هي historical. هلا انا مثلا دار السرايا هو عبارة عن مثلا شكل خلال فترات زمنية كبيرة، يعني اعتقد بدي كثير فترة متتالية. هلا في كثير من المباني خصوصا في البلدان العربية مر عليها عصور مختلفة، العثماني والعباسي وكذا. كعماره كل زمن هاي الازمنة له خاصيته، ال windows غير كذا. هلا هذا الحكي مش يعني نظام المعادلات، لا هذا ممكن احسه يعني بغلبني ولا بيريحني، لانه كل مرة مثلا بدي اجدد او كل مرة بدي يعني في شغله مش واضحة. بتحكي انت صحيح، بتحكي صحيح، بس هو حكيت لك على دار السرايا ما بقدر اطبق ال parametric approach، لازم اطبقه على عمارة معروفة ك order، انه يعني مثلا تروحي على جرش كل المعابد والمحكمة والشوارع كلهم متبعة نظام واحد. واحد، فهو واحد بيعمل generation لكل الاشياء هاي. يعني تعملها موديل بستخدم هذا الموديل، ما بقدر استخدم دار السرايا، يعني ما بقدر استخدم من برا. يعني انا حسيت انه هذا بحب ال creativity ولا بيزيدني؟ يعني لما تحكي لي انا بعطي ال ArchiCAD او شيء معادلة معينة، بحكي له طابق معين عفوا، بحكي له اعمل لي كل الناطحه كلياتها. طب انا بتخيل انه يعني بالاخر هو آلي، يعني مش رح انا اتدخل كثير. انا بحكي لك، انا قلت لك ما راح احكي عن ال design، انا بحكي عن modeling من historical buildings. As documentation. هلا ك design هم بيعملوا هيك، بعدين بيرجع بيغير فيه بعدين بناء عليه. يعني هو دكتور بالنسبة لل documentation اتوقع انه هذا كثير رائع يكون very construction. اما ال documentation ما بزبط، لانه احنا بنحكي documentation ال heritage site حتى اذا في هناك عندك crack او عندك ثقب. الان هذا التكنيك رائع جدا لل reconstruct. يعني لو رحت انت مثلا على ارتمستن، لا السقف موجود وال columns مكسرة، هون ممكن انا استخدم هذه التقنية نعمل reconstruct how it was. معي ولا مش معي؟ لانه زي ما حكى الدكتور مستفيد من بعض الخصائص انه في عندنا معادلات استخدموها الرومان بال orders، سواء كان Corinthian او Ionic او Doric. لكن التوثيق مع التوثيق لا، هو التوثيق بدك توثق بحسناته وسيئاته. مثل الليزر. بالضبط. الان ال columns في منها مكسر بتوثق. الفرق بين ال documentation، لكن هذا التكنيك انا حتى ما بشتغل عليه كثير بال reconstruct، بستخدموه كثير، لانه حتى يرجعوا الان ال columns مكسرة عندي كيف كانت سابقا، بهذه التقنية على طول بعمل reconstruct برجع لك اياها وتواصلت. وسهلة جدا طبعا. هو هي سهلة، هي سهلة اذا وجدت ال parameters اللي بتحكي عنها. ايوه. تمام. انا بحكي هون عن ال augmented. هلا ك augmented هذا بيساعد، يعني هلا بدي اعمل لجرش augmented، انا بكل بساطة بستخدم ال parametric approach من خلال ال augmented بشوف ال real مش موجود. يعني ال real مش، يعني مثلا معبد زيوس. ارتمس. ارتمس مهدم، بتعرف هذا هو مجرد. لا لا لا، صار زلزال كمان. زلزال شالوه من محله. هلا لو كان نبني احنا بال parametric models لانه سهل جدا ابني، وبالتالي لما تروح تشوف الحجارة من خلال ال smart phone ممكن تتخيل كيف انبنى. هي بتسهل علي جدا في كيف. اي سؤال؟ نعم، انا بالنسبة لي دكتور بثي انه هذا التقنية لو نطبقها it's فكرة مدورة كثير، الشيء مش موجود. واذا طبقناها على جرش ممكن نطبقها بوبنس مع اختلاف بسيطة. ممكن نطبقها على هلا مثلا عمان فيها مدينة زي جرش كلها واحد. كان ناخذ نفسها ونحاول مكان عمان، او حتى على بيت راس، بيت راس فيها مدرج فيها اثار، بس كله فوق. Okay؟ يعطيكم العافية. الله يعطيك العافية. ناخذ break لل1:30 ونرجع مشان محاضرتين عن augmented reality، لان يعني بدي اياكم تمزجوا بين المحاضرات، شو الفكرة بيناتهم. يعني اللي حكاه الدكتور احمد هون هو basis لل augmented reality. لما يجوا الناس ال technicians اللي بيشتغلوا على ال augmented reality، انت ما بتعمل شيء من فراغ. اللي حكاه الدكتور احمد هو basis، فلما يجي شخص technician بمعنى IT بده يبني ال column، ما يبني على والله انا شايفه هيك، مده كمان شوي، لا كمان شوي احسن، مش هيك. في basis، هاي ال basis. Okay؟ هذا حاجة بفرجينا ال interaction بين ال different disciplinary تبع ال IT، بده يشتغل مع ال architect وهكذا. امبارح كان في دكتور جورج بدك historian كمان. شفنا الادوار هاي، هاي تربوها. شكرا كثير مرة ثانية على حضوركم.